الحباب ديالي؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة وتكونوا مزيانين. اليوم جيت نعرفكم على نفسي. انا زبيده من مدينة الرباط، عندي جوج ولاد، عندي بنت وولد مجوجين، وكنشكركم بزاف حيت ساعدتوني، وكنشكر بزاف اللي شجعوني باش ندير القناة ديالي، حيت انا دائما كنصاوب الحلوة زعما حلاويه، ما نكذبوش على الله. وشجعتني العائلة وشجعوني كلشي، قالوا لي ديري قناة انتيا، نت هي هذيك. باش انا كنشكركم دابا بزاف بزاف، ونتمنى الله نكون زعما في حسن الظن ديالكم، وشكرا. الله معايا دابا ان شاء الله غادي نصاوب واحد الصابلي ديال الحامض، كلشي العائلة كتعجبو، وغادي نصاوبو معاكم. ويلا على بركة الله، اريني ديك الطابليه. بركة الله، اليوم غادي نبداو الصابلي ديالنا الثاني ان شاء الله. عندنا الصابلي بحشوه ديال la crème ديال الحامض، كلشي كتعجبو ورغبوني باش نديرها لهم في القناة. نبداو بسم الله. عندنا 125، درت لكم مع نصف المقادير، اللي بغى يدوبل يدوبل. عندنا 125 غرام الزبدة مارغرين، بيضة وحده، نص كاس السكر، نص كاس الزيت، معلقه صغيرة vanille، رشه ملح، والطحين حسب الخليط. ونبداو على بركة الله. منين درنا الخليط كله غادي نزيدو الطحين، نجمعو بيدينا، حيت الزبدة وكلشي درتهم بال batteur. كتعرفوا العجينة الصابلي ما كتبغيش تدليك، نبقى نزيد في الطحين كتجمع ليا. انا تقريبا هنا عندي شي 350 غرام، واش ندخلها كلها ولا لا. الطحين راه مغربل. بقات شي زبدة خصك تبعكيها بعدا بالحال بارد. دابا هي العجينة كملتها، دخلت لي انا بعدا تقريبا شي 350 غرام في هذا العبر اللي درت انايا. دابا غادي نقبطهم ونديرها في الثلاجة تبرد شوية، حيت على الاقل انا حيت كنصاوبها وكنبيتها في الثلاجة، حيت بلا خميره بلا والو، بالعكس كتجي مزيانه، ولا باتت كطوع. انا حيت دايرة واجدة عندي العجينة من قبل غادي نخدم بها، هذه غادي نخليها لحاجة اخرى، غنخليها تبات حتى الصباح حيت عاد كنخدم بها. وعندي وحده اخرى موجودة. ها هي اللي غادي نصاوب بها دابا ان شاء الله. يلا بسم الله على بركة الله. ها الصابلي اللي عندي واجد، نديرو نفرشو واحد طرف ديال النشا باش ما تلصق لنا الصابلي. نقلبها ما تلصقش. دابا غادي انا طلقت العجينة وغادي ندير لهم هاد كما سماوها الحصيرة، غنديرها فوق العجين باش تخرج ليا مزوقه، الفوقانيه مزوقه والتحتانيه simple عادية. غنبقى نبرك عليها تخرج زواقه. تبرك عليها باش تخرج زواقه. والله فعلا شتيها ما خرجاتشي، بركي عليها. وهانتوما معايا، هانتوما باش ما لصقاش غنطلع. المزوقه كتكون الفوق، اللي ما مزوقاش هي اللي كتكون لتحت. ان شاء الله ملي غادي نكملها دابا غادي نديرها بالطيب ونوريكم la crème اللي كندير له الحشوه ديالو. هانتوما معايا دابا انا نكملها ونخشيها على نديرها في الفران على النار مهيله. ديروا بعد الفران يسخن هو الاول، رانا دايرة كيسخن ونقصوا منه وخليها طيب على خاطرها، وليني كنا كاع طلعوا عليها ردوا ليها البال. يلا نخليكم دابا الحشوه ديال ال sablé la crème الحامض. عندنا تقريبا ربع لتر ديال العصير الحامض، تقطعي الحامض وتعصريه وتعبري ربعه ديالو، ربعه كنزيدو عليها تقريبا شي 4 المعالق ديال سنيده. كتزيدو كنزيدو عليهم 2 معالق ديال مايزينا، حركو يذوب هادشي مزيان. وغادي نزيدو 2 بيضات، 2 بيضات عاد نضربهم هنا نطربهم شوية. نزيدهم على داك العصير. نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الروح الحامض. هادشي كلشي غادي نديروه على النار فوق البوطه ونبداو عليه بالتحريك حتى يتعقد. انا غنمشي نديرو فوق البوطه، منين يعقد غادي نرجع لكم. يلا ها انت، ها هما العقدة ديال la crème، ها هي طابت وحتى سخونه. كنزيدو ديك المعلقة ديال الزبده. نبدا نحركوها حتى تذوب الزبدة تدخل فيها. ودائما خلطوا بالمعلقه ديال الخشب، ما ديروش المعلقة ولا شي حاجة ديال الحديد. بقاو مع الزبدة تدخل. الزبدة كاع دخلات فيها. ها لا بدات تحركو خويا فهاد الجبانيه. تبرد ملي غتبرد نعملو بها الصابلي ديالنا، ونديرو الشوكولاط تقريبا واحد على حسب الصابلي اللي عندك. غادي ديري الشوكولاط يذوب وتوجديه باش منين نعمرو هذه الصابلي ب la crème غادي نغطسو الصابلي فيه في الشوكولاط. ها نتوما معايا بما يبرد هاد la crème. وكنديروهم في الشوكولاط، كنخشيو على النص ديالهم هاكا على النص. حاولوا ما توسخوش الواجهة ديالها حتى بشوية. دائما يكون حاطه كلينيكس عندك باش صبيعاتك ما يتوسخوش وتوسخي الصابلي. كنبقاو على هاد الحلوة ديالي دابا وجدات، وغادي نستفوها ان شاء الله في الطبيسل وبالصحه والراحة. كما درتها في الثلاجة حتى بردات، عاد كنزولها ملي كتبرد كتحيد في الساعة. وهذه واخا ديرها في ال congélateur ما كيجرى لها والو، ما حدا هي كتبرد ملي كتعضيها كتولي فتية. اللي شافها اللي ذاقها يقول لك لا باردة، ولكن حيت هي فيها الحامض داكشي علاش باش كتولي رطبه بزاف وفتيه. يجربوها غتكونوا ان شاء الله عاجبكم. باش ما كردوا عليا الخبر les commentaires على المتابعة ديالكم عندي في القناة ديالي واللي شجعتوني، وان شاء الله غادي يكون علم مزيد. والحليوات اللي عندي غادي نوريهم لكم، ولا اللي كتبوا لي في commentaire اللي عجباتو شي حاجة ويعطيوني الراي ديالهم. هادشي اللي كنطلب، وما تنساوش تابوناو وديروا j'aime وبارطاجيو مع الاحباب. وشكرا لكم فضلا وليس امرا. ان شاء الله مع وصفه اخرى. يلا مع السلامة.